اهلا بكم في قناة محبي عصافير الباتشي والكوكتيل. ما تنسوش تشتركوا في القناة واعملوا اعجاب، ولو في اي استفسار اكتبوه تحت في التعليقات. حلقة النهاردة بتتكلم عن ايه؟ حلقة النهاردة بتتكلم عن طرق تربية طيور الزينة. طرق تربية طيور الزينة بتتوفر في كذا عنصر. أول عنصر فيهم النظافة. لو انت وفرت نظافة لطيورك في الأكل، نظافة القفص، هما بتقسم النظافة إلى كذا جزئية: نظافة العصفور ونظافة المكان. نظافة العصفور زي العصفور قدامكم يكون ريشه منسق، ريشه كامل، شكله حلو، شكله يلفت النظر، اللي هو مش عصفور قاعد في ركن وعليه بروز عصافير او غير كده. فانت يعني تاخد بالك من نظافة العصفور. الاكل كل يوم لازم ينضف، لازم تنفخ فيه، مش يكون فيه قشر الاكل، قشر البلكم والفرارس مش يكون موجود. لازم كل يوم تنضف قشر البلكم والفرارس، فحضرتك تنضف. النظافة مش متوقفة بس على طرق التربية. النظافة انت تنضف تلاقي انتاج، تنضف في الاكل والشرب تلاقي انتاج. ازاي انضف الفلارس والبلكم من المأكلة بتاعة الطيور؟ بتنضفها ازاي؟ بتروح جايب المأكلة وتنفخ فيها بحيث ان البلكم والفرارس الحبوب اللي موجودة تحت تبان، او تروح حاطط حبوب تانية، او القشر يطير. دي واحد. اتنين، نظافة المية بتتكون في ايه؟ نظافة المية اللي انت هتجيب مسقة المية كل يوم تغيرها، كل 24 ساعة تغيرها، كل يوم يتغير مسقة المية. طبعا غير الفيتامينات اللي بتحط فيها، لازم كل يوم تتغير المية. فدي من طرق الانتاج ومن طرق التربية هي النظافة. نظافة العصفور اتكلمنا عنها دلوقتي، ونظافة الاكل والشرب. هنتكلم عن نظافة المكان. نظافة المكان يكون خالي من الحشرات بيكون خالي من الزواحف، ويكون خالي من الجوارح، ويكون خالي من القوارض. الأربعة دول كنظافة المكان اللي انت حاطط فيه القفص. طب القفص تنضفه كل يوم. تنضف القفص بدوري على طول. تمام. تنظف العش، نظافة العش. تمام. طب في اخطاء في الصورة اللي قدامكم. اول حاجة الاكل مظبوط، المية تحس اللي هي مش نظيفة، ويا ريت المية تكون من الفلتر او تغلي مية للطيور، عشان الطيور مش بتستحمل الكلور اللي بيكون في المية للنظافة ده. الطيور مش بتستحمله. واخد بالك كمان؟ واخد بالك ان ايه؟ ان القفص من الارضيه تحت، من تحت مش نظيفه. لا، دي لازم ننضفها دوريه. واخد بالك؟ القفص نفسه مش نظيف. لا، احنا عايزين يكون نظافه دوريه واسبوعيه. النظافه لو كانت دوريه او اسبوعيه، هتلاقي النظافة زي ما احنا قلنا هي عامل مهم من عوامل الانتاج. يبقى هتلاقي انتاج كويس لو نظفت، هتلاقي كل حاجة كويسة في النظافة. طب احنا اتكلمنا عن النظافة اساس كل حاجة. تاني حاجة في التربية لعنصر التربية، احنا قلنا كده التربية، قلنا النظافة. الجزئية التانية في كذا جزئية قلنا زي ما احنا قلنا. الهدوء. لو توفر عنصر الهدوء فهو عنصر مهم جدا للطيور. وعنصر لو توفر للطيور هتلاقي ايه؟ هتلاقي فيه انتاج غزير جدا، هو والنظافة. يبقى تاني عنصر احنا قلنا عليه الهدوء من اهم عناصر، مش ركز على كده، من اهم عناصر تربية الطيور الزينة. لو توفر عنصر الهدوء عندك بنسبة حوالي 90%، الانتاج الانتاج هينتجه بسرعة، وهيطلع الانتاج حلو ومفيهوش اي حاجة. يعني مثلا انت حاطط عصافيرك في بلكونة، دخلت على عصافيرك بالبلكونة، اول ما تفتح الباب ده ممكن يعمل لهم ازعاج، يطلعوا من القفص لو هم، او قصدي يطلعوا من العيش لو هم جوه العيش، هيعمل لك ازعاج جامد جدا، والطيور مش هتنتج الا بصعوبة.
فانت مش تعمل ازاي انت تخش على الباب، خبط على الباب وانت داخل بالراحه، وعلم الاطفال اللي هيخشوا او اي حد هيخش البلكونه اللي انت فيها او مكان التربيه، خبط على الباب. دي تمام. تاني عنصر قلنا الهدوء. تالت عنصر القفص المناسب لكل عصفور، ده برضو انتاج وتربيه. يبقى ده عنصر الانتاج والتربيه. الثلاث عناصر اللي احنا قلنا عليهم دول مهمين جدا للانتاج والتربيه، هيفيدوك في الاتنين. القفص المناسب، لا قفص البادجي، انا بربي البادجي في 40 في 40 في 35، بيبقى قفص ممتاز جدا وبيبقى شكله حلو. يعني القفص اللي قدامكم ده يناسب بادجي. طب ال 45 في 45 في 40 او 35 ده يناسب كوكتيل. خدوا بالكم، بس كل ما توسع على الطيور، خد المعلومة دي وركز فيها جدا، كل ما توسع على الطيور اكتر كل ما تلاقي الانتاج غزير 100%. كل ما توسع على الطيور اكتر كل ما تلاقي الانتاج غزير جدا. يبقى دي عناصر تربية طيور الزينة وعناصر الانتاج، فيديوهين مع بعضهم. انت بقى المية بنحط عليها فيتامينات، دي هتعمل حلقة لوحديها، بس انت بتحط الفيتامينات مع القفص المناسب فهتلاقي انتاج الله اكبر الله اكبر. تلاقي انتاج ما شاء الله جميل، تلاقي انتاج جميل. وانتاج العصفور اللي طالع او الزغلول اللي طالع لا يوجد به اي حاجة، مش موجود به اي حاجة، مش موجود به اي خطأ. واخدين بالكم؟ العصفور هيطلع. طب والقفص ال 45 في 45 في 35 او 40 في 40 في 35 يناسب الروز والفيشر ويناسب الكوكتيل ويناسب البادجي، بس كل ما توسع للطيور كل ما يكون احلى. يعني ممكن يتربي في 45 و 45 في 40، يتربي فيه روز وفيشر، يتربي فيه كوكتيل، ينفع فيه تربية الكوكتيل. تمام. العنصر الرابع هيكون الاكل، هوريك كمان كذا صورة للاكل. ده الفلارس بنحطها هي والبلكم مع بعض. الفلارس بتكون مفيدة جدا هي والبلكم. غير كده ان هم زي مش عارفة اشبههم لك بايه، حاجة دائمة للطيور، مش بتطلع من قفص العصافير. يبقى مش قفص العصافير هي مش بتطلع منه. البلكم والدنيبة والفلارس، الدنيبة انا بشيلها صراحة، لكن الفلارس والبلكم بحطهم لانهم اولا مفيدين، ثانيا حاجة العصفور بيأزأز فيها وبيحبها جدا. وادي البلكم اهو اللي ظهر قدامكم. تمام. فانت اكل طيور الزينة البلكم والفلارس، انا اتفق معاك، لكن بتنوع في الاكل. مثلا الكوكتيل ممكن نحط له لب سوري، اهو اللب السوري قدامكم اهو، ده ممكن نحطه بشويه للكوكتيل، بس كتره يجيب الديدان. وكل اللي جواه كل مربين طيور الزينة كمبتدئ لو جرب يحط له هيلاقيه جاله ديدان، وفي اوقات ممكن يجيله اسهال، بس انا مش عارفه ازاي الناس بتقول كده، بس هو بيجيله ديدان، بيجيله لما تحط له اللب ديدان. يبقى انا بحط له بلكم وفلارس. اللب ممكن احطه مره او مرتين في الاسبوع. يبقى كده قلنا على اهم 4 عناصر في طيور الزينه، واقول لك على عناصر الاهم عناصر في طرق الانتاج في فيديو تاني. بس مش تنسى الاشتراك وتفعيل زر الجرس واللايك والشير. ويلا مع السلامه.